تقتلونا في ضهر في احنا قاعدين هنا في غزه صامدين صامدين جنوب بنشروها على الجنوب وصلها لنتنياهو ووصلها لبلينكن ووصلها لبايدن ولكل الرؤساء كمان احنا هنا في غزه مش طالعين من غزه وفي الجنوب حتى لو نموت هنا كمان ندفن هنا في غزه اشرف لما نطلع نتشربض على الجنوب هنا قاعدين الجنوب هنا. مش امان كمان 11 شهر عايشين فيها جوع وعطش وقلة اكل وقلة خير وقلة ما حتى ميه صالحه لشرب فيش ميه صالحه وصابرين 11 شهر صابرين خلينا يا سيدي كمان نصبر كمان سنه هينا قاعدين صامدين فيها غزه قاعدين كل العمر كله العمر كله بنصبر على الجنوب بدناش نروح على الجنوب الجنوب ينسى ترامب اللي بقول بدنا نوسع اسرائيل عشانها هي صغيره في الخريطه بدناش نرد عليه ولا بدنا نطلع اصلا اسرائيل احنا قاعدين هلا صامدينها وينها اسرائيل موجوده معلش يا نصر شويه يا شهاده من كل دوله وخلص. موجوده شويه اسرائيل يا نصر يا اسرائيل أنا بقول يا نصر يا شهادة أولاد صغار لا بدنا أكل غاد في الجنوب ولا إيش بدنا نموت إحنا هال إحنا في أرضنا بدنا نموت